اولدي، اليوم يومكم. المرجعية نزلت فتوى الدفاع، فتوى الجهاد، ولبيتوا فتوى الجهاد. ابناء علي بكم البركة. اليوم العراق امانه برقابكم. اليوم العراق واجب علي وعليكم. اليوم حلت ساعة الصفر. اليوم ايام الطف تنعاد بكم ان شاء الله. بكم البركة، بكم الشيبة، بكم بديل حبيب ابن مظاهر الاسدي، بكم شبيه علي الاكبر سلام الله عليه. ابنائي، العراق برقابكم، العراق امانه، لا تقصرون، وانا ادري بكم ما تقصرون، انتم اهلها ان شاء الله، وهاي رايه العراق امانه برقابكم ان شاء الله.